الموضوعات ليه؟ يمكن كانت القيادة المسؤولة عن الميدان جهان كانت غريبة جدا في الوضع. أنا ما أعرفش أوضح بالكلام. لما تيجي المطرب أو مطربة تطلبه يرد عليك سكرتير أول السفارة، وبعدين يرد عليك سكرتير تاني السفارة. يبقى مهرجان إيه؟ أنت مين؟ بتطلع عليا كل شوية. أنت مين في عصر المنظمات؟ أنت مين ده يا أخي عبد الحليم؟ لما أنا فاكر مرة بيطلبوا منه حفلة خيرية هتاخد كام؟ قال له لا بس أنت معاك كام؟ قال له 5 جنيه. قال له هات الخمس كده حفلة. لما يبقى عبد الحليم حافظ كلها 12,000 جنيه ياخدهم صاب المطرب في الليله اللي بيطلع فيها في حفله. بس هل بيتقدم فن؟ هل بيتقدم ايه؟ خير. وبعدين تخيل بقى 99% من اللي بيغنوا ما يعرفش يميزوا، مطلوع على اي ورق بدليل منهم كتير مودان مش عارف هو مضى على ايه، لان هو بصمه. هل هو غنى بصمه؟ للأمانة مع إنك تكون شبه مثقف ثم تصبح مثقف. الارتقاء بالذوق بإنك ما تجريش تقول ألفاظ بذيئة والناس تطلع تقولها وراك، والأول الناس في الأول يسمعوها خوف، ولا لما بيتعودوا عليها بتبقى عادة. الدورة دي شايفين مشاركة كتير في الأرض، شايفين شغل عندك محمد منير المرة الثانية شايف؟ طبعا. عايز أقول لك حاجة، أنا جنب تليفوني. أحب أقول لكم حاجة. كتير بيتهموني إن أنا ضد. أنا مع البنى الخيري. محمد منير جاي وجوده، أنا برد عليه يقول لك أنت تطولت ليه على محمد منير يا أخي؟ اقطع لسانك. بلاش تتحدث حاجة. طلع بعض القنوات ياخدوا بتاع ويقول لك ياخدوا فلوس من المطربين. لا خالص. ما باخدش مليم على مطرب اسمعه. أنا بقول الكلام أهو. ما باخدش مليم. بقول البيت عائلات وبقف مع ناس وبيدعوا لي. ما خدتش مليم حاجة إن قناة باخد من مطرب غلبان 2500 ده مش لينا، ده والله بياخدهم فلان بتسجل لهم المكالمة معايا بلغ النائب العام. ده حاجة من ضمن بقولها لك، ما تلعبوش بإنكم تضربوا فيا أنا زي الصخر. وبعدين اللي عايز يدين هيدين. نعم الشركة المتحدة للمهرجان وزعت كفاءات المهرجان موسيقى على الهواء، شايف ده ازاي وشايف ده أفضل؟ شيء جميل جدا طالما هذا الدعم ضروري. انما اوعى تدعم من اللي بيتباع. هتيجي في يوم من الايام تقول لي هديك 20 مليون بس هات لي علي فجل، مش هينفع. ولكن انا طلبت في المجلس ان يقعد مندوب يبحث عن ما هو هياتي بدخل ولا بدخل. حضرتك لا ده كل سنه بيقدموا كتير وعن طريق الجهات الاعلاميه ده. والله الموبايلات بتخش عندي الكاميرات عشان عارفين الاجور الرمزيه والتذاكر الرمزيه بيدعموا بانهم بيبعتوا مطربين هم. احنا بنتحمل اشياء هم كمان بيتحملوا اشياء. ده شيء جميل. شايف تحديات الدورة الجديدة مع أولى حقائق القصيرة؟ والله انا بتمنى للدكتوره زياد انها تكون السنه الجايه السنه اللي بعديها مع السيده الوزيره العظيمه اللي احنا ما تقابلناش لسه، ولكن ارجو انها تاتي على النجاح. الحمد لله جايه على النجاح. حضرتك محمد منير مشارك المرة الثانية في مجلس الموسيقى العربية، شايف مشاركته ازاي وعلى بعد الشرع؟ ليه لا؟ ليه لا؟ طالما له الجمهور. محمد منير ما بيقولش الفاظ بذيئه، وبعدين محمد منير مغني جيد. في فرق بين لما اقول مغني ويغني والمغني بلغه العالم ده لغه عالميه. طب ايه اللي بيهين فيها دي؟ ولا عايزيني ابقى كذاب واتكلم وازور في العلم؟ مشاركة البحث العلمي وملف البحث العلمي دايما مرتبط بمجال الموسيقى، شايف ده شيء. والسنه دي حاطين في البحث العلمي في لغه المسرح الغنائي حليم نويرة وحلمي بكر. حضرتك شايف عشان احنا اهملنا في الشباب اليومين كتير دول قوي. كان سيبنا زمان الشباب مع الموبايلات، صح كده؟ والموبايلات اصبحت الرفيق الاعظم لكل شاب. تمام. ودي كارثه. ودي لعبه عالميه رغم انها ضرت مليارات، ولكن مش بتضرت بالدال.
ولكنها ضارة شديدة. والله مثلا نشوف من تم تكريمه من سيأتي يوم منكر ما بين الاثنين مش هيحضروا تكريم الدورة اللي عليها. حضرتك والله من تكريم من جهة أكاديمية ده شيء جميل، مش من تكريم من جهة عم إبراهيم بتاع الفول. لا حضرتك زمان كنتوا بتعملوا برامج للشباب والاطفال